السلام عليكم، مساء الخير عليكم. حبيت نصور لكم هنايا هذه المناظر الرائعة. شوفوا هذاك المنظر، شوف ما شاء الله، شوف هذيك الطبيعة خلابة، ما شاء الله ما شاء الله. هذيك البحيرة اللي هي.